السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا في تمام الصحه والعافيه ان شاء الله يا رب، نتوما والاهل والاحباب ديالكم. اليوم رجعت لكم فيديو جديد واللي كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والاشتراك في القناه اذا عجبتكم، ومرحبا بالجميع. المهم هذا الفيديو هذا غيكون عبارة عن واحد الخريجة خفيفة للطبيعة. المهم شاركت معكم بعض الأشكال ديال بعض النباتات المهم غير في الصور طبعا، وكذلك غادي نشارك معكم في نهاية الفيديو الطريقة ديال التحضير ديال لي زيبينار أو السبانخ، الطريقة ديال الخبيزة أو البقولة. المهم كنتمنى انكم تشاهدوا الفيديو حتى للاخير، وما تنسونيش طبعا من لي لايك ديالكم. المهم قبل كل شيء كنتمنى لكم فرجة ممتعة، وشكرا على الدعم ديالكم. المهم مرة كانت معايا واحد الصديقة كنا كنديرو الاسماء ديال النباتات، كتقول لي هي كيفاش كيسميوها في البلد ديالهم، وانا كنقول لها شنو سميتهم. المهم كنتبادلوا المعلومات، وبالطبع كاين الوليدات كيلعبوا حدانا، اكيد غتسمعوا الصوت ديال اللعب ديالهم والمرح ديالهم والهضره وداكشي. المهم الوليدات الصغار فاش كيتجمعوا راكم عارفين. المهم انا ما عرفتش الاسماء ديال هاد النباتات كاملين، ولكن حاولت نصور لكم ديك النباتات اللي كاينين، اغلبيتهم عارفاهم بيان سور ولكن ماشي كلشي. هو اننا نشوفوا الطبيعه، ونشوفوا ديك الازهار والنحيلات على الازهار. المهم ما غاديش نخلي الفيديو غادي ساكت، بغيت نوجه واحد الرساله لجميع الناس اننا ما نظلموا حتى شي واحد في حياتنا، ما نظلموا حتى شي واحد، لان كيف ما كنقولوا كاين واحد المثل كيقول من حفر لاخيه جبا وقع فيه منكبا. ما نظلموش بعضياتنا وما نتعدوش على بعضياتنا، لان الحياه ما دايماش. اليوم حنا كاينين في الدنيا، ولكن غدا المهم حتى شي واحد فينا ما ضمن العمر ديالو، ممكن نعسو ما نعاودوش نفيقو، ممكن شحال من حاجه. واهم حاجه اننا ما نتعداو على حتى شي واحد، ونحافظوا على العلاقات ديالنا مع الناس يكونوا زوينين، ونعيشوا بواحد النيه اللي تكون نيه صافيه. ولو ان الانسان يقصدها في معوجه نحاولوا حنا نضحكوا ونفهموها بمعنى، يعني نستعملوا ديك النيه الصافيه ديالنا، ما نحاولوش دائما نستعملوا ديك النيه الناقصه اللي كلشي عارفه. يعني كيدوي معك الانسان في واحد الاتجاه وانت كتقصدها في واحد الاتجاه اخر. المهم نحاولوا نعيشوا مع بعض في سلم وسلام، لان الحياه راه ما دايما حتى شي واحد فينا. وخير دليل على ذلك هما كاين شي اعز الناس اللي كانوا عندنا وفقدناهم في الحياه ما بقاوش عندنا، ونحاولوا نحافظوا على دوك الناس اللي مازالين كاينين. وكنتمنى الصحه والعافيه لاي واحد فينا، يعني اي واحد فينا واي واحد عزيز علينا نتمنى ليه الصحه والعافيه دائما، وما نبقاوش نحسدوا بعضياتنا. المهم كنتمنى انني نكون وصلت لكم الفكره. المهم هنا درت الطريقه ديال لي زيبينار كما قلت لكم. عندي هنا لي زيبينار قطعتهم على هذا الشكل هذا، وضفت ليهم الملح صافي، ومن بعد غادي نغطيها غادي نغطيهم وغادي نخليهم يدبلوا. عاد نرجع معكم باش نكملوا
الطريقه كامله ديال التحضير. كما كتشوفوا معايا راني غطيت ما حركت ما والو، حيت الا حركتو غادي يتشتت ليا كامل. صافي هنا من بعد ما دبلو شويه كما كتشوفوا معايا. دابا عاد غادي نحركهم باش هذيك الملح تذوب ليا مع لي زيبينار. صافي حركتها ورجعتها كما كتشوفوا معايا. راه طلقات الماء في الاول ما كانت طالقه لا ما والو، ولكن البوطه راه يعني خفيفه بحال الفاكهه بحال كطيبي فيها على الفاكهه. صافي دزت خديت الربيع قزبر ومعدنوس، وخديت سميتو الليمون اولا الحامض قطعتهم على هذا الشكل هذا، وخديت كذلك الثوم حتى هو حديته هذا بشرته، وغادي نضيف كذلك توابل. المهم غادي تنحرك بعدا شويه باش يدخل ليا داك الحامض مع لي زيبينار ديالو يحيد من ديك الزفوريه ولا داك الجهد ديالهم. المهم التوابل عاديين كنديروا الكمون يكون زايد، شويه ديال الفلفل الاحمر والسكينجبير ولا الزنجبيل والخرقوم والابزار والملح راح درناها من قبل. صافي وغادي نضيف زيت الزيتون. المهم حنا كنعرفوا بلي اي وصفه فيها الثوم وفيها الكمون راه كيجي معها زيت الزيتون، كيجي معها رائع. صافي غادي نحركها مزيان ونخليها حتى نحس بها طابت. الا بقى ليا فيها الماء غادي نجهد عليها البوطه ونشفها باش يجيني ناشف. شوفوا الماء اللي طلق. ممكن تشوفوا معايا هنا. صافي غادي نجهد عليه البوطه ونخليه شويه. يعني درت الزيتون بعدا عاد غادي نحرك مزيان عاوتاني ونعاود نجهد البوطه باش يشرب الماء. غنبقى نحرك وما ننساش باش ما يلصقش ليا في القاع ديال المكونات ديالي. من هاد الطريقه هذه راه ما كتجي فيه لا زفوريه ولا حتى شي حاجه، راه كيجي رائع. المهم دوجت مع واحد السلطه خفيفه كما كتشوفوا معايا حتى هي، حيت المهم فاش كنكونوا في الدار راه كنوجدوا السلطات وكنوجدوا المهم كيكون الوقت. خديت الطماطم قطعتهم على هذا الشكل هذا، وخديت الذره، خديت الطون ودرتهم مع ديك البابيون. المهم خديتها كامله مهرسه، باع عليا السيد كامله مهرسه. وهذا هو الشكل ديال لي زيبينار ديالنا. كنتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم وما